تخيل معايا عملية عسكرية خاطفه، فجر مفاجئ، ورئيس دولة كيتم الاختطاف ديالو وكيتنقل خارج البلاد ديالو. دونالد ترامب كيعلن على اعتقال رئيس فنزويلا والزوجة ديالو، ووسائل الاعلام كتقول بان الفرقة دلتا هي اللي كانت مسؤولة على عملية الاختطاف ونفذت العمليه. شنو هي هذه الفرقه؟ وشنو هو التاريخ ديالها؟ ويمتى تاسست؟ واش فعلا قادرة انها دير هذا النوع ديال العمليات؟ خليك معايا. Reports say American Delta Force operators then flew Maduro out of the country. According to reports, the US recently deployed two Army Delta Force units, one from West Asia and one or the other from North Africa. قوات دلتا الأمريكية، ولا رسميا المفرزة العملياتية الأولى للقوات الخاصة، هي وحدة سرية ونخبوية بزاف، كتصنف ضمن وحدات المستوى الأول، بحالها بحال SEAL Team 6 ديال البحرية. هاد القوة كتخضع لقيادة العمليات الخاصة المشتركة، كتدخل غير في العمليات اللي حساسة بزاف.